السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم حبيباتي؟ نتمنى إن شاء الله تكونوا بألف خير. أنا أدعو إن شاء الله وأنتم أمنوا حبيباتي لنا ولكم إن شاء الله. اللهم هبني بيتا آمنا لا يتسرب سره ولا ينفذ خيره ولا يختفي بريقه ولا يقطع طريقه ولا يتسلله جفاء ولا يثقله بلاء، وجعله يطعم الزوار ويحسن الجوار ويأمن الجيران بوجوده. اللهم لا تغلق بابه في وجه سائل وصب عليه الخير صبا ولا تجعل العيش فيه كدا، وأسعد من يسكنونه وأخذل من يكرهونه، وأخرج منه أصواتا ترتل القرآن وتقيم الليل بآياته وتخلو بمناجاته ومناداتك. اللهم يا سميع الدعاء، اللهم آمين يا رب العالمين. شوفوا حبيباتي ما شاء الله، غيث غيث الله يبارك. الحمد لله حمدا كثيرا حتى يبلغ الحمد منتهاه. هادو صديقاتي حبيت نعرفكم بهم. هادو يصبحوا طبطبوا في الزجاج كاش فطور. ونروحوا لمطبخنا ان شاء الله ونديروا طبق اليوم باذن الله. حبيت اليوم ندير لكم البنات طبق تاع كبده يجي بنا ما شاء الله، يهبل يهبل. يمكن البعض يعرفها والبعض لا، لا نتشاركوها ان شاء الله. اول شيء ناخذ الكبده تاعنا البنات. هنا الكبده هذه تاع dinde وقلوب ايضا تاع dinde، ممكن تاع غنمي تاع بقري اللي حبيتو. نغسلوها مليح ونقطروها ثاني مليح مليح، ومن بعد نتبلوها. ندير شوية ملح، وندير هنا البنات زوج مغارف تاع خل، ونحطها جانبا. في مقلة ندير 3 مغارف ل4 تاع زيت، وندير قرن فلفل حلو وقرن فلفل حار مقطع. الكميات البنات نتوما واش تحبوا، تحبوا الخضرة اكثر من الكبده، تحبوا اقل، كل وحده ويعني حسب رغبتها. خليها تذبل شوية، ونضيف لها حبه بصله صغيرة. الطريقة انا هذه يعني العيلة تاعي تحبها هكذا بالطريقة هذه، وكل واحد كيفاه يشتيها. تذبل شوية البصله، نزيد نحطوا حبه طماطم، تنشف شوية الخضرة من الماء تاعها، نحطوا الكبده تاعنا، نحركو ونخليها شوية تنشف وتاخذ من الاذواق هذوك. كاين طرق البنات اخرين ان شاء الله باذن الله نشاركهم معكم، يجيو يهبلوا يهبلوا. ونبدا نتبلها، نحط الملح، كمون، شوية كزبر البنات، فلفل الكحل او فلفل اسود، وعصره تاع قارص، تكون عصره مليحة البنات. ونضيف البنات الثوم. هنا حطيت 4 فصوص، هذا هنا مجمد، 4 فصوص ثوم، وتخليها تطيب حتى تنشف شوية من الماء تاعها، وتجيك بنا ما شاء الله تبارك الرحمن. وهي ما تبطاش البنات في الطياب، يعني وقفه تخلص. اللي يحب الحار هنا يضيف هريسه. انا حطيت هذاك الفلفل الحار كنت رحيته. وتقدميها بالصحة والهنا ان شاء الله. جربوها حبيباتي بالطريقة هذه، اللي ما يحبش الذوق تاع الكبده خاصة الاولاد يعني راح تغيروا لهم الفكرة، طريقه مختلفة normalement على ما اعتقد، وما شاء الله تجي بنينه بنينه تهبل تهبل. نتمنى ان شاء الله وصفه اليوم عجبتكم حبيباتي. اللي مش مشتركة نتمنى ان شاء الله تشترك وتدعمنا، تعملوا j'aime ان شاء الله اذا عجبكم الفيديو. والى اللقاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في امان الله وحفظه، الى فيديو قادم ان شاء الله.